ومالك كتخمم والو؟ ها ولا 20 2025 مدونة جديدة. فكرت غادي نتزوج بواحد السيدة، غادي نتزوج بها عندها بنت، ولكن الصميط اللميط عندك تقولها شي واحد زوين هاد الصميط اللميط. دوزو للموضوع. المهم الوالد شاف بنتها عجباتو. انا قلت وعلاش هادشي كامل؟ وحيد حيت صاحبي دابا غادي داك اللي طلقها غادي يخدم عليا انا وياه، انا راك عارف ما عندي كتاف، ما فيا ما نخدم، غيبدا يعطيني الخلصة. خلصه؟ النفقة صاحبي، غادي النفقة ديالها نعيشو بها انا وياها وغنديرو روتيني اليومي، نوليو نشدو العاقه مجوجيات. تحرميات هادي. راسيني كنفكر وكنخمم. دابا الوالد المشكلة غيتزوج بنتها.